شيخ السلام عليكم. السلام ورحمة الله. خرجت نهارك اليوم؟ ايه خرجت. ضربوك بالقتولة ولا ما ضربوكش؟ شنو؟ شبيك مقران؟ ديت القزولة. ايه ديتها ضربوني على الراس. القزول عليه انا حي مقران كثرت الزيت وقيله. انتهى عاد دوكو bien sûr كثرت الزيت. خلاص عاد دوكو. لا كثرت الزيت. كثرت البيره ماشي الزيت. اش انت؟ تاع اداه كيف هما يخرجوا المشروع تاعهم يستعملوا الشعب ماشي يتسمى من حق الحزب انه يخرج ويتظاهر وماشي من حق انه الشعب يخرج ويتظاهر. Non من حق اولا باش تعرف قدر نفس الشعب كيف الحزب لانه في القانون من حق انه المواطن انه يتظاهر تظاهر سلمي باش تفهم.